كل اللي بدي اياه انه نطلع بلا مشاكل بنوب. جهاد قربانار، حضرتك يلي طلبت الطلاق؟ ايه نعم، انا اللي طلبته. ديالا خانم، حضرتك بدك الطلاق؟ لا حضرة القاضي، ما بدي اتطلق. لازم نلاقي طريقة ونمحي التسجيل من موبايله لجهاد يا بنتي، لازم نتصرف بعدوانية. أنا ما عاد بدي إياكي بحياتي بنوب، عم تفهمي؟ ما بدي أشوفك بنوب. يلا تنام يلا. عشق ودموع، يوميا 6 المساء خلال شهر رمضان المبارك على LBCI.